معاكم. اليوم غادي نبدلوه كاع البرنامج. اليوم غادي نروحوا نخربوا شويه في المعسكريه. صافي با لونطون كنت انا واحد السير صاحبي كنا مقصرين، كنا نحكوا على لي غروند مارك تاع البارفان. انا نبغي دير ماس، قعدنا نحكوا هكا. قلت له على بالك، قلت له في معسكر، قلت له الريحه لو بارفان يعيطوا له الدونغريه. قال لي الدونغريه؟ قلت له واه. قعد يضحك، قلت له علاش تضحك؟ قال لي معسكريه بروحهم مساكين. قلت له مالهم مساكين؟ قال لي قال لي ديجا كلمه الدونغريه باينه باللي كلمه تاع عربيه. على بالك كاين الناس، كاين اللي يقول لك تجاوبه، وكاين اللي يقول لك دابزه. هذا صاحبي. قلت له معسكريه عروبيه باسكو يقولوا الدونغريه. قال لي باينه، قال لي شجاب بالبارفان للدونغريه. قلت له شوف غادي نحكي لخويا واحد القصه، واحد الحكايه، من موراها نشوف شكون اللي عرايبي وشكون اللي متحضر. قلت له شوف البارفان كيعيطوا له تاني اون فرونسي ما يعرفش. قلت له يعيطوا له لوت كولوني. قال لي حقا واه. قلت له هذا لوت كولوني مين جات كلمه لوت كولوني؟ قال لي ما نعرفش، مسكين توجور ما يعرفش. قلت له شو لوت كولوني؟ قلت له يافي ان ايطاليان، ان بارفيمور ايطاليان سموه جيوفاني ماريا فارينا. قلت له راح عاش في الالمان، ريح في الستاسيون في المدينه تاع كولوني. قلت له هذه كولون مدينه جايه في الالمان، لي زالمو يعيطوا لها كولن. قلت له وتما في القرن 18 في 18 سيكل ابري في 1780 هكا. قلت له إلا كريي هذا لوت كولوني. قلت له سيتي بور لا بريميير فوا دخل مع لي كومبوزون تاع البارفان، دخل الكول. قلت له خرج هذا ريحه شابه بزاف، وبيسك خدمت في كولونيا في كولوني الوغ سماها لو دو كولوني، ماء كولونيا نسبة إلى المدينة اللي كان ساكن فيها. قال لي ها. قلت له وا خويا. قلت له شوف بصح نسقسيك تاني، قدام لوت كولوني كانت كاينه الريحه ولا ما كاش؟ قال لي ما نعرفش، توجور مسكين ما يعرفش. قلت له شو خويا غادي نحكي لك على ليستوار تاع الريحه. قلت له غادي نبداها لك من وقت الفراعنه يافي لا اوت ايجيبت الكابيتال تاعها تاب اللي يعيطوها لوكسور دروك. قلت له كانت عندهم واحد دي بلونت، واحد الورده سموها لو لوتوس. من هذا اللوتوس هما خدموا الريحه. زادت تتمشات الدنيا حتى من بعد جا المعنبر، جا المسك وكل شيء. من بعد وصلنا لل 14 سيكل في 1300 كالك. قلت له يافي واحد البلاد سموها لا هونغري، المجر. قلت له هذه المجر اللي حنا نعيطوا لها هنغاريا، المجر لا هونغري. قلت له كان فيها روا سموه شارل روبير. قلت له هذا شارل روبير كان يبغي مرته كتسموها لا رين اليزابيث دو بولوني باسكو كان مناسبهم مدا من عند لا بولون. هذه مرت لو روا تاع لا هونغري، هو كان يبغيها وبغى يدير لها ان بارفان شباب، بغا يدير الفماله تاعه ان بارفان شباب. عيط كاع لي شيميست اللي يخدموا في العطور، قال لهم شو خرجوا لي ان بارفان ما سراش ما كاش كاع بتا المراه اللي دارته باغي نديره للفماله تاعي نورمال. جاو هما كاع عصروا مخاخهم وخرجوا له واحد البارفان شباب بزاف سيتي اباز دو روماران. كي خدموه له، كي بغاو سماوه لو دو هونغري. من بعد ولاو يعيطوا له لو دو لا رين دو هونغري، على جال هذه الملكه تاع مرت لو روا تاع لا هونغري. قلت له هذه او دو هونغري هي اللي ديفورمات. قال دونغري المعسكريه بحكم ان الريحه في المؤنث قالوا دونغريه سكيفي. قلت له الدونغريه اللي يقولوها معسكريه جايه من لو دو لا رين دونغري، تصف ديال المعسكريه في 1300 بكري في القرون الوسطى. كانوا يعرفوا هذه الريحه اللي كانت تشكون بنت المراه اللي ديرها، كانوا يديروها غير ليران. هما كانوا يعرفوها. قال لي باسيكم. قلت له واخويا كيما هكا. قلت له باغي نسقسيك دروك خويا، شكون اللي عرايبي انت ولا المعسكريه اللي يعرفوا الريحه في القرون الوسطى تاع الملكات؟ يا اللي جدودك من يبغوا يديروا الريحه كانوا يبسطوا بيديهم الحميضه. قلت لها جدودك باسكو هذا صاحبي كنت نقصر معاه. قعدنا نضحكوا بصح. قلت لها على بالك نورمالمون تسقسيني تقول لي باللي كوموس فيتين غير مع السكريه اللي يقول لها الدونغريه باسكو سي بيزار تاني سي فري. قلت له شوف اخي باين نقول لك حاجه. قلت له بكري يا في لو بور دورون كان خدام بزاف اللي تي
تري اكتيف بارابور لي زوتر بور. في الوست يافي بور غير واحد اخر تاع هونين اللي راه من جهه تلمسان، والبور تاع وهران كان مغلب كاع على لي بور تاع لافريك دي نور. كان هو كانت شويه تاع القاله، كان تاع بوجي تاع بجايه، يافي تاع شرشال تاع تنس تاع وهران وتاع هونين وتاع سبته في المروك. هادو قلت له اللي كانوا يخدموا بصح تاع وهران كان شويه مغلب عليهم باسكو كان مسمي دي تريتي كوميرسيو مع دي بور تاع مارساي تاع جينوفا تاع فينيز تاع بيز تاع برشلون. هذا اون 1200 1251 كان لو بور دورو يخدم مع هاد لي بور تاع لوروب. غير باش تعرف باللي كانت اي حاجه تخرج جديده في لوروب لا مود ولا اي حاجه تخرج جديده كانت اول ما تدخل كانت تدخل الوهران. من بعد من الايام تمشاو زادت اسبانيول استعمروا وهران في 1509. الوغ تما وين زاد البور تاع اورو ولا يخدم الليل مع النهار مع لي كوت اوروبيان كان يخدم معاهم. وفي ذاك الوقت من بعد كي دخلت الدوله العثمانيه للجزائر يافي لو بايليكا تاع الوست كان في معسكر بريسيزيمون كان في جوايه البرج. بون بيسك البايليكا كان في معسكر سيتادير الباي كان في معسكر والباي يبغي الروائح والمقلشات كان يقول لهم يجيبوه لها من وهران من البور تاع وهران كانوا يهودوا له ديريكتومون. وبيس كانوا يهودوه للباي والباي راه مع المعسكريه. دونك المعسكريه هما الوالا ابري الوهران باسكو بور سي نورمال هما الوالا اللي عرفوا لو دو هونغري ولا لو دو لا رين دو هونغري اللي ولاو يعيطوا لها الدونغريه. والله اعلم مام ولاو يخدموه باسكو لي في اباز دو رومارين كيما قلت لك. شفت المعسكريه وين تعرفوا الريحه يا حبيبي. وانت قلت له انت مين تبغي دير ريحه راك تود العربي المهيدي عند الحوانيت اللي يخرجوا في التروطوار يبسطوا عليك تربح.